هل كنت من الأشخاص الذين استخدموا الهاتف المحمول بحجمه الكبير؟ وتتمتع اليوم بهاتفك المحمول الأنيق وتمارس من خلاله هوايتك في التصوير؟ هل قضيت أياما رائعة وأنت تلعب الفيفا على بلاي ستيشن وتسخر من صديقك الذي يصر على أن خسارته كانت بسبب ذراع التحكم؟ إذن يجب عليك أن تشكر هذا الرجل الجزائري على الأيام الجميلة التي قضيتها. بالقاسم حبة مخترع جزائري درس في جامعة أمريكا، وقرر العودة إلى الجزائر في الثمانينيات لكي يعمل في بلده، لكن لك أن تتخيل أنه لم يجد عملا له، وعندما وجد كان عليه أن يسافر لساعات يوميا من أجل أن يمارس مهنة التعليم في الجامعة، فقرر السفر إلى اليابان ومن ثم إلى أمريكا، ومع الوقت أصبح العربي الأكثر اختراعا في التاريخ. هذا الرجل ليس لديه وقت ليضيعه، فبينما أنت تفعل ما تفعل يقوم بالقاسم باختراع أمر ما في كل أسبوع، حتى بات بحوزته 1500 براءة اختراع، كما أنه يتصدر قائمة أفضل 100 مخترع في العالم، وله الفضل في الكثير من التكنولوجيا التي نستخدمها. والآن وقبل أن نبدأ قصتنا المميزة لهذا اليوم، ندعوك للاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس. خيبة أمل جزائرية. ولد الجزائري المعروف بالأوساط العلمية بالعربي الأكثر اختراعاً سنة 1957 في ولاية وادي السوف الجزائرية. التحق بالمدرسة الابتدائية في مسقط رأسه، وبعد انتهاء تعليمه الثانوي التحق بجامعة هواري بومدين للعلوم والتكنولوجيا في باب الزوار، وهناك حصل على الدراسات المعمقة في الفيزياء. بعد أن أنهى دراسته قرر بالقاسم أن يقدم ملفه للدراسة في الخارج على نفقة الدولة الجزائرية. لم يكن يتوقع بالقاسم رغم تفوقه أن اسمه سيكون من بين المقبولين، بل المفاجأة كانت أنه التحق في أرقى جامعات أمريكا في كاليفورنيا، وفيها حصل على الدكتوراه في الطاقة الشمسية. عمل خلال تواجده في أمريكا بعملاق الحواسيب IBM، وتركزت أبحاثه على تطبيق أشعة الليزر على الميكرو إلكترونيكس. لكن بالقاسم لم يكن راضيا عن عمله، لأنه أراد أن ينقل خبراته وتعليمه إلى بلده الجزائر، وهذا ما حدث، فقد قرر أن يترك كل شيء خلفه ويتوجه إلى مسقط رأسه. لكن ما حدث معه في الجزائر لم يكن في الحسبان، حيث حاول جاهدا البحث عن فرصة عمل له ولكن بدون جدوى. وبعد بحث مضن وجد وظيفة في جامعة بسكرة، والتي تبعد عن منزله مسافة 125 كيلومتر، أي أنه كان مضطرا لأن يقطع يوميا مسافة 250 كيلومتر لأن الجامعة لم توفر سكنا له. ومما زاد الأمر سوءا هو أن الجزائر كانت تمر آنذاك بمرحلة أمنية حرجة، والتنقل بين جامعته ومنزله كان يحمل الكثير من المخاطر. أمام هذا الواقع الصعب لم يتمكن بالقاسم من الصمود سوى لعدة أشهر، وبخيبة أمل كبيرة قرر بالقاسم أن يعود أدراجه. مسيرة المخترع العربي. بعد رحلة غير ناجحة خاضها بالقاسم في الجزائر، بدأ يبحث عن عمل له خارج البلاد ليتمكن من الحصول على عرض من شركة NEC اليابانية، وهناك تابع أبحاثه في تطبيق أشعة الليزر على الميكرو إلكترونيكس. عمل بالقاسم في اليابان لمدة 6 سنوات، ثم قرر الانتقال إلى أمريكا، وهناك انضم سنة 1996 إلى شركة إكسبيري الناشئة كباحث ومخترع، والتي كانت تعمل على تصغير حجم الهواتف النقالة. ثم قام بإنشاء شركته الخاصة سيليكون بيبي، التي اشترت خدماتها شركة سامسونج، ليبدأ عمله الجديد بشركة رامبوس، وعمل مع فريقه لتصغير ذواكر الحواسيب، والتي كان لها الفضل بإدخال الكاميرات إلى الهواتف النقالة، كما عمل على تطوير البلاي ستيشن 2 و 3. تمكن بالقاسم من تسجيل أول براءة اختراع له في عام 1990، ولم يسجل ثاني براءة اختراع إلا بعد 7 سنوات. لكن الأمور تغيرت بسرعة، وأصبح يقدم كل أسبوع براءة اختراع، حتى باتت بحوزته 1500 براءة اختراع حتى عام 2020. 500 منها قام بتسجيلها في الولايات المتحدة. يعمل الآن البروفيسور بالقاسم في شركة تيسيرا تكنولوجيز، وأطلق قبل سنوات جمعيته الخاصة
والتي تهدف لجمع المخترعين الجزائريين. وتمكنت جمعيته من جمع أكثر من 600 مخترع لديهم نحو 3000 براءة اختراع. فما رأيك بمسيرة البروفيسور الجزائري بالقاسم حبة؟ وهل سمعت عنه من قبل؟